نقول لكم علاه نبغي هذا الكاطو، خفيف بنين شباب بزاف، ساهل ويقطع كمية ما شاء الله. الكاطو اليومي اللي لازم ديروه vraiment ما شاء الله، مع كاس قهوة بنينه كيما قهوة اروما، vraiment ما شاء الله تحسوا بهذيك النسمه تاع زمان وقهوة العصر، vraiment يعني يجي روعه. ما عليكم غير تصلوا وتسلموا على الحبيب المصطفى. j'aime لاختكم فاطمة الزهراء الجزائرية. قولوا لي قهوتكم كحلة ولا بالحليب؟ وصفه الكاطو فيها 4 حبات تاع البيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفه، كاس تاع السكر، السكر العادي bien sûr، رشه الملح، انا درت هنا عطر الكراميل. نضرب مليح حتى ليبياض لي الخليط كيما هكا. نزيد لهم كاس تاع الزيت، نضيفه تدريجي غير بشويه، و même temps راني ندخل فيه بال batteur. هنا غادي نزيد مغرف تاع حلوة الترك، وغادي نزيد 4 مغارف تاع الكوكاو اللي مقلي ومرحي شوية رقيق. ندخل مليح هذيك حلوة الترك عفوا، ونلم بالفرينه مع 2 اكياس تاع خميره كيميائيه، يدي لكم 3 كيسان تاع الفرينه. لازم تخلوا la pâte تاعكم تكون خفيفه، هكا الكاطو تاعكم يجيكم خفيف. شوفوا هنا راهي تتلاصق في اليد. غادي نحطها في البلاطو كيما هاك يكون مدهون، نبلاطيها مليح وندخلها طيب من التحت ومن الفوق. ال glaçage انا درت 200 غرام تاع شوكولا بالحليب، ذوبتها، زدت معاها مغرف تاع الزيت فقط، وكلاصيت بها الكاطو تاعي. رشيت عليه شوية تاع الكوكاو ودخلته يبرد. هنايا لازم تدخلوا شوية يبرد يحكم روحه، كما تعرفوا يعني الحر حامي. ومن بعد قطعوه مربعات ولا مقروضات واستمتعوا لي بالبنه، يجي خفيف شباب بنين كما قلت لكم، يقطع في وقفه. ديروه الكاطو اليومي اللي ما غاديش تستغناو عليه. جربوه وبعثوا لي.